تحية للوش. تذكرت عمي وقت كنا نجي على الوكالة على الشركة، كان يقول لي عمي قهوتهم طيبة تعال ناخذ منها. كان هو لا، كان ياخذ كابتشينو، جابوها للمحروسه، جابوها للمحروسه، غسلوا لنا اياها وظبطوها. عن جد. ايه، ولمعوا لنا الدواليب. اقل منها ست راسي، اقل منها، دقيقة افتح ثواني، اقل منها هذيك الحسبة طلعنا اجباري، بس بريح راسي يعني بنقول مرش وبضل ماشي. بس خلص الضمان، يا بجدد الضمان او بدي اجيب لها لننوش ال 25. شو سكرك هيك بهالطريقة تلبس؟ شو بعرفني؟ ادريس، ادريس بيك، ادريس بيك شو اسمه؟ العمى وين مرجعين لي الكرسي لاخر الدنيا؟ ما اطوله اللي كان طالع بالسيارة. ما اطوله. okay نروح على البيت. ثواني ما بتزبط. شو؟ عم سكر على الجاكيت، بدي اشلحه هلا بس. عم تسكري شو اسمه على الجاكيت؟ يعطيك العافية، يعطيك العافية. بس عم دور كنت على اسبريسو ما كانت تطلع لي، في امريكانو بس لحظة. وحتى الكراسي اللي ورا مقدمينهم. هيك بكون عم يعملوا، عم ينظفوا تحت ولا عم يشيلوا تشيبسات الاولاد، ها؟ تشيبسات لا، ما في الاولاد على فكرة. هيك عرفت الاولاد. مو ننوش ابدا. يا انت من زمان ما اكلت شيبسات انا بالسيارة. okay، دعونا نذهب الى المنزل، والله راح انام ورا الدركسيون، نعسان.